نأتي إلى ذكر مؤلفاته رحمه الله. نعم. يعني ابن تيمية أشهر ما عرف عنه التصنيف. صحيح أنه كان مجاهدا آمرا بالمعروف، كان رجل إنكار، كل هذا موجود في حياته ومن صفاته، لكن مؤلفاته هي التي بقيت لنا. ومؤلفاته الآن ملء السمع والبصر. نعم صحيح. ومن الأشياء اللطيفة التي أتذكر الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله يقولها، وأنا أدركت الشيخ بكر أبو زيد وجلست معه مرار والله الحمد، هنيئا له، وسمعت منه كثيرا. فكان يقول: لو أن رجلا أخذ ورقة وكتب عليها تأليف شيخ الإسلام ابن تيمية وليس فيها شيء لبيعت بالدراهم والدنانير. الله أكبر. لشدة تعلق الناس بشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وحرصهم على علمه. صدق رحمه الله. هذه أنت سمعت مش حتى أخذها منك بالسند نعم العالي. بالسند الصحيح. يعني بيني نعم. وبين شيخ بكر رجل واحد. نعم وأجزتك في أن ترويها عني. الله يسعد، وأنا أجيز المشاهدين. فرحمه الله ألف من المؤلفات الشيء العظيم جدا، حتى ذكروا أنه ألف 500 مصنف. الله أكبر. بعض هذه المصنفات تصل إلى 10 مجلدات، مثلا درء تعارض العقل والنقل، ومنهاج السنة النبوية، وقل ما شئت من المؤلفات إلى يومك هذا سبحان الله. والكتب تطبع كتب جديدة، مثلا الرد على الشاذلي وتنبيه الرجل العاقل، لم تطبع إلا قريبا جدا. نعم صحيح. وهذه الكتب يعني ألفت من 700 سنة، لأن ابن تيمية رحمه الله توفي من 700 سنة، هو تقريبا 10 سنوات، ومع ذلك لا يزال هذا الخير، وتصانيفه سارت بها الركبان. والآن تجد والله الحمد لله كل من صنف في الفقه ولا في العقيدة ولا كذا، خاصة في زماننا هذا، يشير قال شيخ الإسلام ابن تيمية. نعم. لأنه رجل كل العصور، رجل فعلا يعني يتكلم عن بعض المسائل تقول سبحان الله كأنه يتكلم عن عصرنا. وهذه ذكرها الشيخ محمد اسماعيل المقدم، وهذا ليس بغريب. نعم صحيح. السبب الشيخ ناصر والإخوة والأخوات المشاهدين أن هذا الرجل يستقي من الكتاب والسنة. الله أكبر. والكتاب والسنة جعلهم الله عز وجل لكل العصور. صحيح. ولكل الأزمان والأماكن، روح وحياة. نعم. فلذلك من أخذ منهما كتبت له خصلة الخلود بإذن الله تبارك وتعالى، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء.